مرحبا عائلة عصام ونور، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. اشتقنا لكم كثير ورجعنا لكم بفيديو جديد. نور يا جماعة كثير مبسوطة، مثل ما كثير منكم بيعرف انه والدتها اجت من السفر، وكمان اجتها اشياء كثير حلوة من سوريا، واهم شيء الحلو. شو قصدك يعني؟ الحلويات تبع سوريا نور عذبتهم تعذيب. لا لانه طيبين. كل مرة بيجيك انت حلو من سوريا؟ لا مو كل مرة، اكيد بدي فرجيكم. حابين الحلو. ايه شوفوا علبة الحلو ما شاء الله عليها، خلصتها. وين الدايت بالموضوع؟ علبة نور ما تصدقون، هي العلبة اصلا هو اللي خلصها. على فكرة كل يوم مع القهوة عم ياكل حلو. مو انت والكس وماريتا ما شاء الله عليهم. على فكرة انا اكثر شيء بحب هذا. ان شاء الله بالعافية. على اساس دايت. على اساس وين؟ والله الدايت عن جد بعد دايت. والله الدايت منيمتي. عن جد بعد بدي اكل، لانه والله العظيم شو ماري؟ كثير بالوزن. صاير عم باكل شيء. انا برجع صاير عم باكل فستق. انا برجع وبقول لك كلي وعمره ما حدا يرد. يعني ما بتقول لي سمنان؟ لا لا والله. زايد وزنك؟ لا والله. شو؟ ايه خلص okay. ماري شو طيب الحلو؟ دخيل قلبك انا. انت مالك دخيل قلبك. ماريتا؟ ايه لك اليكس لساته عم يصحصح، ما صحصحت؟ دخيل قلبك انا. بده يفطر، بده كان صغير يقول لي سوي لي فنجان قهوة لحتى صح. اليكس كان عم يقول لي بدي اندومي، كثير عم ياكل اندومي، انا عم اقول له غلط ما بصير. ما بصير كل يوم تاكل. بابا الاندومي مو صحي. الصبح. حتى ادم وليام لما بيشموا ريحه الاندومي، ادم وليام بس يشموا ريحه الاندومي بصير هون البيت مدري شلون بيبكوا، الا بدهم ياكلوا اندومي. شو بدك؟ انت العالمية. على الكريه العالمية؟ ايه. بس زحمة زحمة كثير. عادي. ما شفت هذيك المرة رحنا، ما شاء الله الزحمة، تخيلوا بدكم ساعة ونص لحتى توصلوا على القرية العالمية على قد ما في. والكس وماريتا ما عم يستوعبوا هذا الموضوع، بس خلص بدي اخذك وعد. الا بنروح بكير. وعد وعد رح عشان نلاقي صف للسيارة. okay؟ خلص تكرم. هاي القرية العالمية مو فيها ألعاب، فهو دائما كل ما بنمرق منها بحب يروح عليها لأنه فيها ألعاب للأطفال. وبالأخص لما بيشوف الملاهي والعجقة والناس. بس عائلة عصام ونور نحن صايرين تقريبا كل يوم عم نطلع عم نروح مشاوير، لأنه بتعرفوا أمي جاية لازم أدورها أفرجيها دبي. واليوم إن شاء الله رح نشارككم بيومنا، بس اللي عم يشوفنا لأول مرة ما تنسوا تحطوا لنا like للفيديو، اشتركوا بالقناة إذا ما لكم مشتركين لحتى تكبر عائلتنا. شوفوا ليام شو عم يعمل. بيسبحوا سباحة، شوف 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 عم يعمل هيك. مبسوط. ليك دخل قلبي، يلا سباح سباح لك سباح، يلا سباح. عم طلع حاله على المراية. لا تقلب يا ولد، انتبه اخوك، انتبه يا ليام. بتعبوني لما بدي. ايه ما شاء الله عليهم. الهت عن جد صرت الهت. ليوم لك شوف شوف. مريم طعميهم طعميهم. واحد اثنين ثلاثة. يلا اعطينا energy، اعطينا energy، ايه اعطينا طاقة. يلا اعطينا 1 2 3. يلا 1 2 3. لك شيلي المصاصة، شيلي المصاصة. يلا شيليها يا شوي نلعب. 1 2 3. بدك مخه بالمصاصة. ضحكوني الله. قعدوا ياكلوا المصاصة سوا، بتعرفوا انه امي عم تخربط بيناتهم؟ ايه ما عم ميزوا. ما شاء الله عليهم انه كثير بيشبهوا بعض. 1 2 3. دخيل قلبكم. واخيرا صارت جاهزة، الله على الحركات، شوفوا الهودي والجاكيت. جاهزة كلياتنا جاهزين ها؟ انا جاهزة، يلا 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 الكل جاء وبدنا نروح نفطر. ايه انا بدي مطعم خرافي. افطر فتة مع صحن بصل اخضر لحتى انا اروح فيها اليوم. جاهز حبي؟ جاهز. يلا. هذا شوف المصاري. ايه خالو اعطاه تركي. كلهم ما بينشروا فيهم. فرحانة تركي هاي. والله دخيل قلبك انا. يلا البسهم. يلا يلا يا جماعة، صارت مشكلة بين نور وماريتا. ماريتا مو حابة الدنبات، ونور سوت لها هيك شعرها. بدها دنب واحد، انا عملت لها دنبات، قلبي وشها وما عم تتحاكى بالمرة، بس حلوين. ليش حلوين بدك دنبين؟ ليش انت سويتي لي 3 مرات؟ انه 3 مرات سويت لها. بدها تغيير شكل. حابة تغير شكل، ما هي التصريحة اللي تطلع معي. خلص المرة الجاية ماري، okay؟ المرة الجاية بعمل لك دنب واحد، okay يا عمري؟ حتى بيجامتها ما خلتني اغير لها اياها، شو عملت وشو سوت الا بدها يعني اضل فيها. احلى هي طالعة لسوسو، طالعة لعمتها. لعمتها، بس تحب الشغلة بتتبعها. خلص. ماري، نترك ماما وبابا ونروح انا وياكي؟ شفتي؟ ما استغنيت عنه. سافروا على السويد انت وبس. انت شو بدك اليومين كرهانتيني؟ حاسة انا حاسة. قلبها معبى منك. لك كثير قلبها معبى مني هاليومين، ما بعرف يمكن لاني ما عملت. لا مشان بنتك، لا لا. مشان بنتي لا. لا رسمة؟ فيها مسلسل، بنتي لا عاملة فيها مسلسل، لا. بس هي لانه على فكرة عم تجاكها كثير وبتقول لها بنتي لا لا. بتحبي بنتها لإسراء لارا؟ لا. ليه ما بتحبيها؟ نجيبها لعنا؟ لا ما بدي، بس سوسو رح تروح لعند بنتها لارا. لا يعني ما بدي كمان ما بدي اياكي تروحي عند بنتك ولا بنتك تيجي. لا لا. حتاخذ سيرة لارا مشان تفكر فيها وتنساها. قعدت جنبي. بعتها لإسراء. لا هي حابة تقعد هون جنب ستها. بس انا بغسل ايدي. بده يغسل ايديه. مصاري مشان معجوق معجوق، يا لطيف شو معجوق. تعطيني مصاري؟ انا ما معي مصاري، ممكن؟ طبعا هلا جينا نحن على المطعم على اساس نفطر، عم صار غدا وفطور. ماريتا انت شو بدك تاكلي؟ بدي اكل زبنة وبطاطا. زبنة وبطاطا؟ ايه وساي. يا وساي، ترى تشرب شاي كمان. واحلى شيء بالموضوع انه اليكس وماريتا صارين عم يشربوا شاي، عم ياخذوا راحتهم. انا اهلي كثير بيحبوا الشاي، فما عم نحط دائما بنشرب، فصاروا عم يشربوا. هلا بيني وبينكم حتى انا شوي شوي صرت عم بتعلم على الشاي على الفطور. امبارحه شوفوا اسراء بالسهرة وبعد الغداء حاطه كاسه الشاي وعم تشرب شاي غير شكل. شو عم تقولي؟ بس هلا اشبع. ايه هاي السفرة اللي بتجنن اليوم لاخر الليل لما اكل ما صرت احط. طبعا ما شاء الله. شوفوا السفرة ما شاء الله، أنا بستغرب إنه نور كيف بدها تعمل دايت. زي شوية بس تشوف هذا الأكل ما بعرف تضعف تضعف. ما بعرف. هلا والله هي السفرة ما بتخليكم تضعفوا. ايه والله. ايه شوف أهم شيء اليبرق والمحاشي. الله. شايف كاتبين عصام ونور، شفت؟ هي ضيافة المحل. كاتبين أهلا وسهلا عصام ونور. يلا بدك تاكل؟ شوف. شايف. الا معقول يعني ما اكل؟ الا معقول يعني ما يعني ما بصير. يلا يلا. شوفوا احلى شيء اليكس كاسة الشاي. ايه حط كاس شاي قدامه وحركات. يعني جد كثير صاير بضحكني. مستمتع، عجبك؟ تقعد جنبه؟ اعطيه بوسه، اعطيه بوسه. اليكس هذا مش هذا شو شو بذكرك هذا؟ هذا بيقول لك بالسويد. ما بذكرك بالسويد؟ سلمي سلمي ماريتا. هذا ابنه، هذا ابنه البكر. بدك معنا ومو معنا ليه؟ هي اسراء ملتهية على التليفون. لك الله وكيلكم من اول ما نزلنا من البيت وهي ماسكه التليفون. ايه حبيبتي قالوا لي اللي عم تحكي، قلت لها هي معنا ولا ليكي اليكس، اليكس فات عند الجابر للنظارات، شوفوا شو عم يعمل. اخذ النظارة وطلع. دغري لبس نظاره؟ ورجيني ورجيني. طب انت استأذنت؟ والله شكلها هي النظارة حلوة. ليكي ماريتا. ايوه هذا لا فوتوا فوتوا. والله في اشياء حلوة، تعال شوف. يلا اشتري نظارة جديدة، هي نظارتي صارت قديمة. ها سوسو دغري. شايفة دغري بتنشن سوسو، بتشوف الشغلات الحلوة. شوفي هاي حلوة شكلها. هاي كثير حلوة شكلها. ماري هلا ماريتا ليك راحت بدها تجرب الكل. هدول النظارات بحسهم كثير بيلبقوا لوشك. ها؟ هلا انا قلت لها هي اكيد بتعرف شو بيلبق. ايه قال لها شو بيلبق لوشي، قالت له من هدول بيزبطوا لوشك. ايه صح، هن اللي بيعرفوا اي موديل بيلبق لوشك، عرفت؟ كل نظارة احلى من الثانية، عم تحيرنا وتحير حالها. لك انا حتشوف شو مشكلتي، انا مشكلتي وشي كثير صغير. ناعم. يعني هلا انتم بتشوفوني على الكاميرا، على الحقيقة وشي اصغر وصغير، فاي نظاره عم حطها عم تصير كثير كبيرة. بس هي كثير حلوة. انا هي عجبتني. ايه رجعي حطيها. هي عجبتني. wow. ايه حلوة حلوة. كثير كثير حلوة. حتى الموديل هيك يعني nice. جديد غير اللي معي. مبروك حياتي. الله يبارك فيك. هو احلى شيء لما بتفوت على محل او بتشتروا. والله. شو كمان؟ اخذت نظاره لماما ونظاره لبابا، لانه ماما عندها ضعف نظر شوي لما بتقرا بالكتاب او هيك، فكمان فحصنا لها النظر. اهم شيء طمنيني عن نظارتي. نظارتك ليك. اخذنا 4 نظارات. نظارة وماما وبابا وانت كمان. يا جماعة شوفوا سوسو، وصلنا على البيت لبست جاكيت بردت. كثير حسيت بالبرد. والله بردانة؟ والله العظيم ما بعرف ليش هيك صار في نسمة كثير باردة وانا مو طالع معي جاكيت، فغبيت برد حسيت. يمكن حبي لانه بس تاكلي بينزل الاكل على المعدة فبتبردي. ايه وهلا هيك ارتخيت. حتى نور مش انت ليش لابسه؟ بردت بردت. يعني ليكي انت شو لابسه؟ لابسه شتوي كمان. انا لابسه عادي. لا يا عمري كنت لابسه بس والله بس ايدي. لا بس انه شو بكم انتم؟ والله انا لساتني بالصيفي. صايرين عم نبرد. عشان احنا قلنا ما في برد ما في برد، بس شو نحن مو دقنا الشوب اللي هون. ايه فهلا بتحسي بالبرد. بالبرد شو بس نرجع كمان ماريتا دافية. ها بالبرد نحن هيك وبردانين. هلا اذا بترجعي على السويد بتصيري اذكياء سوسو. نعاد من اول وجديد. نرجع نتأقلم من اول وجديد. لبين ما نتأقلم ونصير بقى نستحمل البرد والثلج بدنا قصة. ما اختمر الشاي؟ لو تعرفوا هي السكرية قديش حبيتها، شوف قديش cute. أكثر شيء حبيت إنه معها معلقتها. ايه وبلاستيك، قالت لي مشان إذا وقعت أو شيء ما بتنكسر. أهم شيء بلاستيك، هي ميلامين، يعني بلاستيك اللي ما بينكسر، حتى لو وقعت ما بتنكسر. تمام. كثير حبيتها هي وهي الصينية الجديدة، كمان هي الصينية الجديدة ها أخذتها. شو رايكم؟ شوف هي انا فهمان على النور، كل هذا الشيء انا عم لها تمام بدي افرجيكم. هي الصينية هي اخذتها جديد، وهي السكريتي الجديدة على وطعم الكاسات. امي لما شافتهم فكرتهم بالاول شيء بلور، بعدين قلت لها ميلامين، قالت لي كثير حلوين كثير عجبوني. ايه هي اللي بيشوفها الواحد فكرها ازاز. ايه قالت لي فكرتها بلور اول شيء. ليكي طقطق البوشار حبي، ريحتها حلوة كثير حلوة. بدك تصبي هلا؟ لا انا برايي تخليه يختمر. لا خليه يختمر لانه امي ما بتحبه خفيف. بس احذروا شو عم اقول لحالي، انا عم بعمل بوشار قلت مشان اذا اشتهيت على شيء يعني نقرشه اكل بوشار ما بيسميه كثير، مو مثل الشيبس. هلا بدنا سوسو تطلع كمان تسهر معنا برا، يعني رتبنا القعدة برا. اهم شيء تضل لابسه هذا اللي لابسته هلا الجاكيت، لانه هي كثير بردانه يا حرام. يا عم تسخن اكل على فكرة. والله العظيم هي شكلها عم تسخن شاورما. لك والله انت كفو والله. مع مايونيز وكاتشب، بعدين بطلع معكم، احزمي على البالكون معكم، بعدين بطلع بقعد معكم على رواق، بعدين بتطلع تبلش السهرة. ان شاء الله صحة. لك شكلها اشتهت نور. غزي معدتي قلبي بطني. ان شاء الله الف صحة. انا لا خلص ما رح اتعشى اليوم، انا ما رح اتعشى يا جماعة. صار لهم فترة اسراء ونور عم ينغموا على بعض بموضوع الاكل. ايه لا هلا انا بصراحة يعني حابة انه انزل وزني لو 3 4 كيلو هيك شيء، يعني ايه شوي يعني. عيلة عصام ونور. هلا هيك رح نختم معكم الفيديو لانه بدنا نطلع نسهر، بس كثير انبسطنا انه قضينا هذا اليوم معكم. بس قبل ما نختم هذا الفيديو رح ناخذ 3 اسامي مثل ما عودناكم. معنا حسناء من المغرب، ودعاء من سوريا، ورهف من السعودية. اذا حابين يطلع اسمكم بالفيديو اللي جاي اكتبوا لنا تحت بالتعليقات اسمكم ومن اي بلد عم تتابعوا. وما تنسوا تحطوا لنا like للفيديو، تشتركوا بالقناة اذا ما لكم مشتركين لحتى تكبر عائلتنا، وتابعونا كمان على الانستغرام والسناب شات لرابط صندوق الوصف تحت. بنحبكم كثير كثير، نشوفكم ان شاء الله بالفيديو اللي جاي. وسلام.